يجب أن تأخذ ثارهم، تابع التقدم حتى إن مت، حتى بعد موتك. هذه هي القصة التي بدأتها. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بالأصدقاء في فيديو جديد، والذي سنتحدث فيه عن بعض التلميحات التي تؤكد نظرية تغيير النهاية. قد يظن البعض أن كل ما لدي بخصوص النظرية قد انتهى، لكن يا حبيبي المتابع، نحن لم ننتهي بعد، ولا يزال لدي لكم العديد من الدلائل التي تؤكد كل ما سبق ذكره. التفاعل في القناة بدأ ينهار، وأغلبكم لم يعد يهتم بفيديوهات تغيير النهاية، وممكن هذا سبب نقص رينك القناة في المدة الأخيرة، وقد يكون أحد الأسباب عدم تنزيل المستمر للفيديوهات. نتمنى منكم دعمنا لنستمر في التنزيل، ولكي لا نطيل عليكم لا تنسوا اللايك، النشر والاشتراك، وأراكم بعد الفاصل. من شروط تغيير النهاية موت ميكاسا في الأنمي، والدلائل عديدة ولا يمكن إحصاؤها. كل ما سأعرضه لكم اليوم يؤكد أن قصة هجوم العمالقة مبنية على نهايتين متوازيتين تحدث فيهما الأشياء بنفس الطريقة حتى نقطة معينة. نهاية تقضي فيها ميكاسا على إيرين في المانجا، ونهاية يقضي فيها إيرين على ميكاسا في الأنمي. ولنبدأ مع أول هذه التلميحات. ميكاسا ولويز تتشابهان من حيث أنهما يكرسان قلوبهما لشخص لا يرد بالمثل. لويز تكرس قلبها إلى ميكاسا، وميكاسا تكرس قلبها إلى إيرين. انتهت قصة لويز بالموت دون تلقي المعاملة من ميكاسا، وأظن أن ذلك قد ينذر بمصير ميكاسا أيضا. تبدو هنا لويز مثل ميكاسا، فاختيار وجود لويز على فراش الموت مرتدية وشاح ميكاسا يلمح على نهاية وموت ميكاسا في الأنمي. كما يعلم الغالبية منكم أنه يوجد تشابه بين إيرين وغريشا، لكن أحد أوجه التشابه التي لاحظتها مؤخرا هو حقيقة أن كلاهما لديهما أختان. سعى غريشا للحرية خارج الجدران، وأسفر ذلك عن وفاة فاي، والآن يسعى إيرين للحصول على الحرية خارج الأسوار، وأظن أنه قد يؤدي إلى موت ميكاسا بشكل مباشر أو غير مباشر. من أكثر التعليقات التي أراها في القناة: كيف ستموت ميكاسا ومن سيقتلها في الأنمي؟ إجابة هذا السؤال موضوعة في عدة أغاني خاصة بهجوم العمالقة. ولنبدأ مع أول تلميح في أغنية حواجز، وهي اسم على مسمى، لأن ميكاسا هي الحاجز بين إيرين وحريته. تقول الكلمة: يجب علينا إعادتها، لكن هل ذلك يستحق التضحية بحياتنا؟ يجب عليهم إعادة الحلقة الزمنية والفوز في الحلقة الزمنية الأخيرة، والسبيل لهذا تضحية إيرين وميكاسا بحياتهما في كل من المانجا والأنمي. تقول الكلمة: أنت تعلم بأنه يجب عليك قتلها بقدارة يداي التي ترفض التلاشي. إيرين في الأنمي أصبح يعلم أنه يجب عليه قتل ميكاسا بيديه لتحقيق حريته، لكنه متألم لاختياره هذا الخيار. نفس هذا قيل في أغنية بداية البارت الثاني للموسم الرابع: كل ما أردته هو أن أقوم بالأفعال الصحيحة، لم أرغب بأن أكون الملك. كل ما أردته هو أن أنقذ حياته وليس أن أحمل سكينا. هذه حركة خبيثة من إيسياما باستغلاله كون النهايتين موازيتين لبعضهما البعض. نهاية تقتل فيها ميكاسا إيرين في المانجا، ونهاية يقتل فيها إيرين ميكاسا في الأنمي. أغلب متابعين المانجا ربطوا كلمات الأغنية بميكاسا التي لم ترغب بحمل السكين، ولكنهم نسوا أن إيرين هو الملك وليس ميكاسا، لأن كلمات الأغنية مخصصة للأنمي. أغنية النهاية الخاصة بالموسم الأول مرتبطة بأغنية النهاية الخاصة بالبارت الثاني للموسم الرابع. في أغنية الموسم الأول جميع السكاكين بجانب ميكاسا ملطخة بالدماء إلا السكين التي تحمل بيدها، حيث يبدو لامعا ونظيفا، إشارة على عدم قدرة ميكاسا على قتل إيرين في الأنمي. أما في أغنية النهاية الخاصة بالموسم الرابع البارت الثاني نرى إيرين يحمل سكينا، لكن هذه المرة السكين ملطخ بالدماء، إشارة لقتله ميكاسا في الأنمي. في أغنية ميكاسا تمثل السكاكين الملطخة بالدماء التي تحيط بميكاسا عدد المرات التي قتلت فيها إيرين، بينما في أغنية إيرين توجد عدة أزهار تشير لعدد المرات التي عاشت فيها ميكاسا باستثناء زهرة واحدة تسقط
تسقط عليها قطرة دم تمثل الجدول الزمني النهائي الذي ستموت فيه ميكاسا. أحد الدلائل الأخرى على موت ميكاسا في الأنمي هو مهاجمة إيرين لميكاسا في الموسم الأول. في تلك اللحظات لم يكن إيرين في سيطرة تامة على العملاق المهاجم، أو يمكننا أن نقول أن العملاق المهاجم هاجم ميكاسا لا إراديا، لأنه مدرك لحتمية موت ميكاسا للتخلص من هذه الحلقة الزمنية. من أقوى التلميحات على وجود جولة ثانية لحرب إيرين هي حوار هانجي وإيرين في السجن في الفصل 107. وكما قلنا سابقا أن هانجي تحدثت عن وجود جولة إضافية، أو بالأحرى جولة ثانية، وهي حرب إيرين الأخيرة في الأنمي. هذا التلميح كان من أقوى التلميحات التي حصلنا عليها من الكاتب. فماذا لو قلت لكم أن نفس الحركة أعادها إيسياما مرة أخرى ومع نفس الشخصية وهي هانجي في الفصل 132، وفي لحظات فلوكي الأخيرة قال أن الجميع سيموت وأن شيطاننا هو أمل. فأجابته هانجي: قد نخسر اليوم لكننا سنفوز في يوم آخر. وهذا ما حدث بالفعل، فقد رأينا الجزيرة دمرت والجميع قد هلك في الصفحات الإضافية، وحصل كل ما توقعه فلوك بالحرف الواحد. لكن لا يجب أن ننسى كلمات هانجي التي تشير إلى أنه رغم الخسارة في المانجا فإننا سنفوز في يوم آخر، وهذا اليوم هو الخط الزمني الخاص بالأنمي. إيسياما أعطانا تلميحان بلسان هانجي يؤكدان وبقوة أن الفصل 139 من مانجا هجوم العمالقة ليس النهاية، لأن تلك النهاية ما هي إلا المعركة الأولى من الحرب. الدلائل على وجود جولة ثانية أو مسار آخر عديدة، ومن كثرتها أصبحت أنسى عددها. التلميح الأول في أوست دي أو إي تقول الكلمة: لا يمكنك أن تخفي نفسك، لا يمكنك أن تهرب، نحن نقاتل من أجل حياتنا ولا يمكننا أن نخسر مرة ثانية، لا نمتلك الكثير من الوقت، كن مستعدا للقتال وافعله. هذا تلميح على أن إيرين لا يجب أن يخسر مرة أخرى وعليه الاستعداد للقتال في الأنمي. التلميح الثاني في أغنية كرسوا قلوبكم. هذه الوحوش تجرأت وتنكرت بأوجه الشياطين، سوف أقتل كل فرد منهم على حدة حتى أبيدهم جميعا. لكن من قال هذه العبارة أولا بيننا؟ فأنا حقا لا أذكر، ولكنني لن أنسى ذلك الغضب أبدا، وسوف أقضي على كل فرد منهم. أي نوع من المشاهد يكمن خلف مسار مليء بالندم؟ هنا يتساءل إيرين: أي شخصية قالت العبارة أول؟ هل إيرين المانجا أم إيرين الأنمي؟ ويتساءل أيضا عن نوع المشاهد الذي يكمن خلف مسار المانجا الذي دمرت فيه الجزيرة. إيرين لا يعلم ما سيأتي بعد موته في المانجا، ولهذا طرح هذا السؤال الذي تكمن إجابته في أغنية ثمن الحرية: ما هي تلك الأجنحة التي تمتلكها لإيجاد طريق للهروب من مسار الموت؟ إيرين في الأنمي أصبح على دراية بكل الجداول الزمنية، وأصبح مدركا أنه الوحيد الذي يمكنه تغيير كل شيء. أحد التلميحات التي لم أذكرها لكم سابقا وهو 3 عمالقة ظهروا في أغنية مايوا. العملاق الأول هو عملاق إيرين من الخط الزمني الأول، والعملاق الثاني هو العملاق المؤسس كما يظهر لكم من خلال الصورة. تظهر عظام المؤسس المتلاشية كما نهاية المانجا، وهذا سنربطه بكلمات أغنية نهاية الموسم الرابع: حتى لو تحولت عظامي رمادا فأنا سأحيا من جديد. وهذا هو العملاق الثالث الذي سيعود في الأنمي، وهو الأخير في الصورة، العملاق المهاجم الذي من المتوقع أن يكون له دور في نهاية القصة. فلو لاحظتم يا أصدقاء أن الموسم الرابع تم تقسيمه ل3 أقسام: بارت أول لميكاسا، وبارت ثاني لآرمين والتحالف، والبارت الثالث سيكون لإيرين وسيكسر فيه الجداول الزمنية الثلاث. وموت ميكاسا قبل إيرين شرط من شروط تغيير نهاية هجوم العمالقة.